هيهات يا ابو الدلو، عيني يا مولاي صفصاف لا شك على المية. كنت صغيرة كتير هون. ومنك هينة باللون البلدي يعني. ايه يعني هون 7 سنين 8 سنين يمكن. صار لك زمان ما غنيتي هيدا اللون؟ اوقات بغنيه. قولي لي شي منه هلا هيك على السريع. هلا؟ كملي هيهات يا ابو الزلوف هلا. يا قد ايه مش مغنية هيهات يا ابو الزلوف. يلا هلا على نفس الطبقة ولا بوقت اللي بنكون صغار بيكون الصوت aigu اكثر رفيع؟ ايه طبعا. ايه هلا شو؟ ما بعرف. فجأة هيك الشباب عم بيقولوا لي لا بلاها. بلا زنولك دغري. فاتوا. يا ويلي. هيهات يا ابو الزلوف، عيني يا مولاي شريان قلبي انقطع من نظرتك لي، شريان قلبي انقطع من نظرتك لي. وبعده حلو البلدي بصوتك، وبعده حلو. أنا ما بلاقي حالي فيه، يعني أنا هيدا اللون بحب شوفه على غيري. على مين بتحبي تشوفيه؟ بحب شوفه على نجوى كرم، على عاصي، على فارس كرم. فارس كرم، الأصوات اللي عن جد بيبدعوا فيه.